اللمبة اللي معانا النهاردة هي موديل ليد هيد لايت. الليد اليومي بتاعها 8000 ال ام. اللمبة الليد اللي ليها فان زي ما احنا شايفينه قدامنا دلوقتي. لو بصينا عليها التركيب بتاعها هنلاقي ان هي بتتكون من 3 لمط، 1 2 3. ماشي. 2 منهم بيشتغلوا النور الواطي وواحدة بتشتغل النور العالي. لو بصينا على الجزء الخلفي اللي في المروحة هنا هنلاقي ان احنا عندنا اللي هو الهاوسنج ده بتاع المروحة دي اللي هي المفروض تعمل عملية تبريد طول الوقت، طول ما اللمبة الليد شغالة، عشان اللمبة دي بتسخن بصورة كبيرة جدا. الحاجة المهمة اللي لازم نعرفها عندنا النهاردة ان اللمبة دي بتتكون من جزئين. الجزء ده عبارة عن هاوسنج للمروحة بيتفك عن الجزء الأمامي ده اللي راكب فيه اللمبة الليد والدايرة الكهربائية بتاعتها اللي هي البوردة الكهربائية. طيب الهاوسنج ده بنفكه ازاي؟ عندنا هنا دي منطقة عبارة عن كابس، الاتنين لابسين في بعض ومزنوقين في بعض، فهي الفكرة كلها زي ان انا ابعد اللاير العلوية دي عن اللاير السفلية بطريقة بسيطة من غير ما انا اقعد اعمل فورس او ان انا اشد. عشان نفك الهاوسنج ده اللي موجود عندنا هنستخدم حاجتين. اول حاجة اللي هو القطر، الشفرة بتاع القطر. تاني حاجة مفك البوز بتاعه بيبقى رفيع جدا عشان نقدر يخش ونحاول نفتح بيه الايه المسافة اللي موجودة ما بين الحاجتين. زي ما احنا شايفين قدامنا دلوقتي بقى فيه الهاوسنج اهو موجود، اتفك خالص عن الجزء التاني. الجزء التاني اوله فيه مروحة من فوق. هنلاقي في حاجة مميزة جدا هنا وحاجة غريبة فعلا، ان احنا عندنا مروحة المفروض انها بتتكون من 5 ريش، لكن زي ما احنا شايفين عندنا 4 وفي واحدة مكسورة اهي اللي مكانها هنا اهي. زي ما احنا شايفين كده دي مكسورة تماما ومش موجودة، وبالتالي ده قد يكون احد الاسباب اللي سبب لنا مشكلة في المروحة. هنلاقي عندنا تحت المروحة هنا في 3 مسامير، ادي واحد اهو، ادي التاني اهو، وادي التالت هنا تحت اهو. التلاتة دول هنفكهم قبل ما نبتدي نشتغل عشان نشيل المروحة خالص ونبتدي نخش على الدايرة الكهربائية اللي تحتيها. المفروض هنشيل المروحة ببطء شديد جدا عشان المفروض المروحة دي متوصلة بأسلاك للدايرة اللي تحتيها في الدايرة. طبعا هي حاجة غريبة هنا طبعا، وهو ممكن هو ده سبب المشكلة، ان احنا عندنا السلكين بتوع المروحة فصلوا عن السلكين اللي طالعين من. دلوقتي احنا شايفين اهو جوه الدايرة الكهربائية بعد ما شلنا المروحة السلكين بتوع المروحة فاصلين خالص وموجودين جوه، ودي طبعا عامل لنا مشكلة. وهنبتدي دلوقتي نشيل الدايرة الكهربائية بتاعت الليد، البوردة نفسها بالبوردة بتاعت الليد، ونبتدي نشوف ايه اللي ممكن نعمله. اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنفك الكاوتشة اللي موجودة فوق دي، وبعد كده نبتدي نفك المسامير بتاع اللمض الليد ال3 دول عشان هما دول اللي ماسكين البوردة في اللمبة وفي الهاوسنج بتاعها، وبعد كده نبتدي نطلع اللمبة دي كلها. عشان نفك اللمبة دي مش محتاجين ان احنا اوعى حد، يعني يفضل محدش يشد من هنا عشان ده ممكن يأثر على الدايرة الكهربائية وممكن يقطع الأسلاك اللي موجودة. أفضل طريقة ان احنا طالما شلنا الكاوتشة اللي فوق ندخل من فوق من هنا، وبطريقة بسيطة جدا احنا بنحاول نعمل عملية ايه دفع للمبة من فوق، فنلاقي ان اللمبة ممكن فيه ريزيستنس شوية وبعد كده تتحرك، وبعد كده نبتدي نحرك من اللمبة من فوق من هنا فنحافظ على اللينك ما بين اللمبة والبوردة بتاعتها. زي ما احنا شايفين عندنا 3 لمض، ال3 لمض راكبين طوليا على بوردة صغيرة، بوردة مدورة. البوردة المدورة دي راكبة على بوردة تانية اللي عليها الدايودز وعليها المقاومات وكل حاجة عشان أقدر أشتغل على العربية. لو بصينا هنا هنلاقي في مادة بيضة كده موجودة. المادة البيضة دي عبارة عن هيت سينك، يعني عبارة عن مادة بتسحب الحرارة من الدايودز عشان الدايودز دي ما تتحرقش لو سخنت. احتمال كبير اللي حصل عندنا ان نتيجة ان المروحة وقفت حصل حرارة كبيرة في اللمبة، فزي ما احنا شايفين هنا ان في حاجة زي ايه كسر في السيرفس اللي موجود بتاع اللمبة مقارنة باللمبة التانية اللي هي ما فيهاش اي مشاكل.
كل المربعات الصغيرة اللي احنا شايفينها عندنا دي، كل مربع عبارة عن لمبة ليد موجودة، وبالتالي كل اللمض دي كلها عبارة عن لمبة ليد، كلها بتشتغل في نفس الوقت. ممكن نلاقي جزء منهم محروق. دلوقتي نلحم السلك الأرضي نفس الطريقة اللي لحمنا بيها السلك الكهرباء الأحمر. كده ان شاء الله بعد ما خلصنا وقفلنا ولحمنا الاسلاك كلها، اللي احنا نعمله دلوقتي ان احنا نحاول نرجع كل حاجة في مكانها، ونحاول نظبط الدنيا ونشوف هل اللمبة هتشتغل ولا لا. طريقة التوصيل عشان نعمل الاختبار إن إحنا بنربط الفردة الموجب بأحد الأطراف، والسالب بتيجي يا إما تلمس الناحية دي يا إما تلمس الناحية دي، فده ينور لنا يا إما النور الواطي أو النور العالي. دلوقتي هنعمل اختبار. هنوصل أول طرفين زي ما احنا شايفين عندنا هنا اللمبة نورت من جنبين، الجنب التالت مش منور، ده هو العالي، ده كده النور الواطي. هنوصل بالطرف التالت، هنلاقي عندنا اللمبة نورت، الواطي نور والعالي نور زي ما انتوا شايفين، مفيش أي رعشة مفيش أي مشكلة، وكده تمت العملية.